الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ما زلنا في دروس شرح العقيدة الطحاوية منهج متكلم الإسلام محمد إلياس قمن حفظه الله تبارك وتعالى. قال الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى: قديم بلا ابتداء ودائم بلا انتهاء. لم يزل الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى في ذكر عقيدة التوحيد، فبين صفة من صفات الله تبارك وتعالى وقال: قديم بلا ابتداء ودائم بلا انتهاء، يعني أن الله تبارك وتعالى هو الأول، وكذلك أن الله جل وعلا الآخر، كما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: هو الأول والآخر والظاهر والباطن. فقال الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى: هو الأول. فحري بنا أن نعلم هنا أن الأول والآخر قسمان، يعني للأول والآخر قسمان: أول والآخر الحقيقي، وقسم الثاني الأول والآخر الإضافي. أما الأول الحقيقي الذي لم يسبق أحد، وأما الآخر الحقيقي الذي لا يكون بعده أحد. وأما الأول الإضافي الذي يمكن قبله أحد، وكذلك أما الآخر الإضافي الذي يمكن يكون بعده أحد. الآن ما معنى الأول بالنسبة الله تبارك وتعالى؟ فبالنسبة الله جل وعلا معنى الأول الحقيقي أنه تعالى كان موجودا ولم يكن موجودا أحد. ومعنى الآخر أن الله تبارك وتعالى سيكون وسوف لا يكون أحد. وكذلك إذا أمعنا النظر في كتب الأحاديث فوجدنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد بين مدلول هذا الكلام، كما رواه الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين واغننا من الفقر. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا فهم العقيدة المستقيمة الصحيحة.